Salam alaikum. راح نشوفوا ذكا la solution de la deuxième partie de l'exercice 3. La question est calculer l'énergie de liaison معناتها أحسب طاقة الرابطة ما بين C و H C double liaison C triple liaison C en utilisant les données suivantes. عطاك المعطيات التالية delta H de F معناتها delta H l'enthalpie de formation de CH4 de C2H6 C2H4 C2H2. En même temps, عطانا l'enthalpie de dissociation. واش معناتها dissociation؟ تفكك تاع H2 معناتها باش نكسر الرابطة ما بين HH اللي هو H2 قداش لازم لي من طاقة. دلتا H de sublimation de carbone. واش معناتها sublimation de carbone؟ معناتها الكربون راح نديرلو sublimation معناتها نقلبو من حالة solide إلى غاز ديريكتومون. عطاك المعلومات هذوما وقال لك احسب لي لي زينرجي دو ليزون هذوما. داكور à partir des enthalpies de formation. Madame, on a les enthalpies de formation. Maintenant, on va former par exemple le CH4 à partir de corps naturels et simples. تبعوا معايا نشوفوا الحل كيفاش راح يكون. Bon, راح نشوفوا la solution de la deuxième question de l'exercice 3. La question, c'est calculer l'énergie de liaison entre le C et le H, le C et le C, C double liaison C et C triple liaison C. Les données اللي عطاهم لنا هما delta HF اللي هي l'enthalpie de formation de CH4, de C2H6, de C2H4 et C2H2 et l'enthalpie de dissociation de H2 et de sublimation de carbone. S'il vous plaît, تبعوا معايا. أول حاجة راح نحسبوا l'énergie de liaison entre le C et le H. Pour cela راح نستعملوا les données اللي عندنا. أول حاجة راح نستعملوها هي l'enthalpie de formation de CH4. عندنا l'enthalpie de formation de CH4. واش معناتها on a formé le CH4 اللي هو عبارة عن غاز. باش نفورميو لو CH4 نعرفوها هذه قلناها ديجا معناتها راح نوتيليزيو ولا راح on va le former à partir de corps naturel et simple. معناتها نشوفوا في الطبيعة السي هذا كيفاش متواجد نلقاوه عبارة عن سي كربون نعرفوه اللي يكون سوليد. ونفعلوه مع نشوفوا الهيدروجين هذا كيف متواجد في الطبيعة راح يكون على شكل H2 غاز. لازم لنا اثنين باش نوازنوا المعادلة تاعنا. هنا واش درنا التفاعل تاعنا فعلنا الكربون سوليد مع 2 H2 غاز تشكل لنا CH4. باش نديروا التفاعل هذا لازم لنا طاقة اللي يعيطولها l'enthalpie de formation de CH4. La question واش يقول لك CH4 هذا calculer l'énergie de liaison entre le C و le H. كون نجيو نشوفو نرسمو CH4 كون نعرفوه عندنا C لاصقين فيه 4 H مزيان 4 روابط سيغما. لا كيسيون واش قال لك احسب لي الطاقة تاع الانرجي هذه الطاقة تاع هذه الرابطة الطاقة تاع هذه الرابطة والطاقة تاع الرابطة هذه. قال لك قداش راح تكون الطاقة هذه. اول حاجة باش نحسبوا هذه نشوفوا بلي ما عندناش معطيات كافية اوتوماتيكمون راح نخمو في لو سيكل دو هاس باش نستعملوا لونتالبي دو ديسوسياسيون اي دو سوبليماسيون. اول حاجة نروماركيوها بلي لو سي اش 4 هذا غاز والسي هذا سوليد. معناتها هذا السي باش يتفاعل مع الاش هذا ويعطينا سي اش 4 غاز لازم السوليد هذا نقلبوه غاز. واش معناتها هذا لازم راح نحول الكربون تاعي من حالة تاعو العادية إلى كربون غاز. ثاني حاجة نجيو نشوفوها ال H2 هذا ما يقدرش يلصق في الكربون باش يفورمينا ال CH4 باسكو كل كربون لازق مع H فريد ماهوش لازق مع H2. واش معناتها هنايا واش لازم نديرو لازم نكسرو الرابطة اللي ما بين H و H وكي كسروا هذه الرابطة راح يوليو عندنا ديزاج ويغادروا اوتوماتيكمون ديزاج هذو يركبوا مع الكربون باش يفورميو لو CH4. واش معناتها رايحين نديروا تكسير تاع الروابط الموجودة ما بين H. واش معناتها كي نكسروهم واش راح يولي عندنا 4 H غاز. في هذه الحالة كي يكون عندنا 4 H غاز والكربون في حالة غاز نغادروا نفعلوهم مع بعض باش نفورميو لو CH4.
هذه اول حاجه. معناتها سي اش 4 باش نفورميو لو سي اش 4 تاعنا لازم رابطه ما بين الكربون والاش، والكربون يكون اون ايتا غازو اي الهيدروجين لا ميم شوز. معناتها الكربون يكون سوليد نقلبو غاز، والهيدروجين يكون اش 2 نقلبو اش. الحاله تاعو الهيدروجين غاز معناتها ما نحولوهاش. داكور. من بعد واش نشوفوا واش لازم لنا كطاقات. اول حاجه الكربون كاين سوليد قلبناه غاز، هذا واش نعيطولها سوبليماسيون. سوبليماسيون قلنا عليها ديجا، هي كاين ماده تعقب من حاله سوليد الغاز ديريكتومون بلا ما نعقبو على ليطا ليكيد. معناتها لازمنا اون انرجي اللي يعيطولها دلتا اش دو سوبليماسيون تاع الكربون. ثاني حاجه هنايا لو اش دو هذا واش درنا له تفكك ديسوسياسيون. واش معناتها لازمنا الطاقه هذا يعطى دلتا اش دو ديسوسياسيون تاع اش دو. الطاقه لازم نفكو اش دو واحد فريت. حنا قداش عندنا اش دو؟ عندنا زوج، معناتها لازمنا زوج طاقات باسكو عندنا دو اش دو، معناتها لازمنا زوج طاقات باش نكسر اش دو تاعنا. بعد من هذوما واش شكلنا سي اش 4. سي اش 4 كي شكلناه واش درنا هنايا؟ شكلنا روابط ما بين السي والاش. قداش عدد الروابط اللي شكلناهم؟ 4 روابط. معناتها لازم لنا 4 طاقات باش نشكلوا الرابطه ما بين السي والاش. طيب يا واش يبقى لنا هنا دوكا نشوفوا توجور قلنا الاشارات اسكو بوزيتيف ولا نيجاتيف سولون اسكو اكتسبنا طاقه ولا فقدنا طاقه. كي نجيو نشوفوا هنا اول حاجه السي باش نقلبوه غاز لازم لنا طاقه. معناتها السيستم تاعي راح يكتسب طاقه. معناتها مادام نكتسبوا طاقه قلنا اي طاقه مكتسبه نهزوها بوزيتيف. نكتبها لكم هنا بوزيتيف. كيف هنا الاش واش درنا؟ كسرنا الرابطه ما بين الاش والاش. مادام كسرنا الرابطه ما بين الاش والاش معناتها لازم لنا ثاني طاقه راح تكون بوزيتيف. داكور. بقات لنا اخر حاجه هي لو دلتا اش اونتر سي اش. هنا واش شكلنا؟ هنا واش درنا؟ شكلنا روابط ما بين السي والاش. مادام شكلنا روابط ما بين السي والاش درناها في الكور، قلنا كي نشكلوا روابط السيستم تاعي يحرر طاقه. كي نكسروا الروابط كيما الحاله تاع الاش 2 السيستم تاعو لازمنا طاقه. مادام هنا شكلنا روابط ما بين السي والاش معناتها راح نحرروا طاقه، معناتها هذه راح تكون بوزيتيف. هنا واش بقى لنا؟ نيتيليزيو لو سيكل دو هاز تاعنا دوكا. ديمارينا من سي 2 اش 2 فورمينا سي اش 4 ديريكتومون لازمنا الطاقه اللي هي لونطالبي دو فورماسيون، ولا نوتيليزيو لي زونطالبي دو ديسوسياسيون دو سوبليماسيون بور فورمي لي ليزون يتشكل لنا سي اش 4. ديماريو منها ولا نديرو لو سيكل تاعنا نوليو لهنا توجور ديمارينا من نفس الحاجه لحقنا نفس الحاجه. معناتها الطاقه في هذا الاتجاه هي نفسها مجموعه الطاقات في هذا الاتجاه. واش يبقى لي دوكا؟ نكتب لا سوم تاعي. معناتها عندي دلتا اش دو فورماسيون دو سي اش 4 واش تساوي دلتا اش دو سوبليماسيون دو كربون بلس 2 دلتا اش de dissociation de H2 ناقص 4 دلتا H ما بين C والH. داكور. بون نسقمها C والH باش تجيكم تفهموها. CH تمرين سي سامبل. واش قالك احسب لي هاد الانرجي هذه دو ليزون ما بين السي والاش. عندنا لونطالبي دو فورماسيون دو سي اش 4 اللي هي ناقص 74.85 كيلو جول بار مول. عطاك دلتا اش دو سوبليماسيون دو كربون كي 436 وعطاك دلتا اش دو ديسوسياسيون اللي هي 715. راح تعويض عددي تقلبهم هذوما من هي يوليو بالناقص وتقسم على 4 تخرج لك دلتا اش دو ديسوسياسيون تاعنا. داكور. نروحو دوكا نشوفو لو دوزيام اكزامبل تاعنا اللي هو قالك
احسب لي دوكا لينيرجي دو ليزون ما بين السي والسي. نجيو نشوفو دوكا كيفاش نحسبو لينيرجي دو ليزون ما بين سي سي. اول حاجه سي سي معناتها الرابطه ما بين السي والسي راح ما نلقاوهاش في السي اش 4، معناتها راح نعبرو العنصر الثاني اللي هو سي 2 اش 6. لا باسكو كون نجيو نرسمو سي اش 2 اش سي 2 اش 6 كل كربون عنده 3 هيدروجينات وكاين رابطة ما بين الكربون اللي لازم نحسبوها. باش نشكلو سي 2 اش 6 واش لازم نستعملو قلنا لي كور ناتورال اي سامبل. معناتها نشوفو الكربون في الطبيعة متواجد على شكل سوليد والاش في الطبيعة متواجد على شكل غاز. نوازنو المعادلة نضربو الاش 2 في 2 والكربون في 2. باش تديرو لا رياكسيون هذه لازم لنا اون انرجي اللي هي لونتالبي دو فورماسيون دو C2H6. لا لونتالبي دو فورماسيون باسكو كنا شكلنا ابارتير دو كور ناتورال اي سامبل اون فورمي C2H6. لا ميم فاصون كيما قبيل باش نديرو التفاعل تاعنا باش نشكلو الروابط بين سي الاش والسي والسي. اول حاجه لو كربون هذا سوليد راح لازم نقلبوه غاز. واش لازم نديرو معناتها لازم نديرو سبليماسيون. الكربون هذا تاعي غاز عندي 2 يبقاو لي لازمني 2 كربون غاز. ثاني حاجه لازم الاش 2 هذو الروابط ما بين كل اش 2 لازم نكسروهم باش يولي عندي غير اش غاز باش يغادروا يلصقوا في الكربون تاعي. معناتها هذو ما راح نكسروهم واش يولي عندي؟ يولي عندي 6 لا 3 في 2 يولي عندي 6 اش غاز. من هذوما الزوج راح نفورمي سي 2 اش 6. نجيو نشوفو دوكا لي زينيرجي تاوعي واش لازم لي كطاقة. اول حاجة كي عقبنا من الكربون سوليد الغاز واش درنا سوبليماسيون. معناتها لازم اون انرجي دو سوبليماسيون دو كربون. قداش عندي كربون زوج معناتها لازم لي دو دلتا اش دو سوبليماسيون دو كربون. هنا واش كسرنا لا ليزون اونتر اش اي اش. قداش الليزون كسرناها 3 معناتها درنا ديسوسياسيون لازم لي 3 من دلتا اش دو ديسوسياسيون دو اش 2. désolé dissociation de H2. داكور. نجيو نشوفو دوكا المركب تاعي واش شكلنا ابارتير من لي اش هذوما ولي كربون هذوما. كون نجيو نشوفو واش شكلنا رابطة 2 3 4 5 6 روابط ما بين السي والاش ورابطة واحدة ما بين السي والسي. معناتها هنايا واش لازم لي هنايا كون نجيو نشوفو لازم لي اول حاجة لازم لي 6 طاقات 6 دلتا اش ما بين سي والاش باسكو عندي 6 ليزون ما بين سي والاش ووحدة دلتا اش ما بين سي والسي. نجيو دوكا نشوفو الطاقات تاوعنا. هذا مادام درنا سوبليماسيون معناتها لازم لنا طاقة راح تكون بوزيتيف. هنا كسرنا رابطة راح تكون بوزيتيف. هنايا في هذه الحالة واش درنا شكلنا روابط كيميائية ما بين السي سي والسي اش. معناتها لازم لنا نحرروا الطاقة هذه راح تكون نيجاتيف. نحلو قوسين وتكون نيجاتيف. نجيو دوكا نحسبو سولون لا لوا دو هيس لونطالبي تاعنا واش راح يكون مادام ديمارينا من نفس البلاصه اللي حكينا نلحقوا لنفس البلاصه. معناتها لينيرجي في هذا لو سونس ولا في هذا لو سونس راح يكونوا كيف واش نقدروا نقولوا هنايا دلتا اش دو فورماسيون مش سي اش 4 في هذه الحاله سي 2 اش 6 واش راح تكون تساوي 2 دلتا اش دو سوبليماسيون دو كربون plus 3 delta H de dissociation de H2 ناقص 6 دلتا H ليزون ما بين C والH زائد بلوتو مش زائد ندخلو ناقص دلتا H ما بين C
سي. التمرين واش يقول لك؟ تو سامبلومون احسب لي لينيرجي دو ليزون ما بين سي و سي. عندنا دلتا اش هذه عندنا دلتا اش دو سي دو اش 10 عندنا ديجا طحنا في التمرين. سوبليماسيون دو كربون عندنا، ديسوسياسيون دو اش 2 عندنا، سي والاش حسبناها في التمرين ولا في لابارتي الاولى نستعملوها، يبقى لي لونطالبي دو ليزون ما بين سي سي. وهذا نكونوا حلينا لينيرجي دو ليزون ما بين سي اي سي. Donc, essayons de حاسبوا l'énergie de liaison, la double liaison C. Pour cela, on va utiliser l'élément chimique C2H4. C2H4. Là, C2H4, parce que quand on نشوفوا C2H4, il y a deux carbones. كل كربون لازق فيه زوج H. ما بين كل كربون كاين اون دوبل ليزون باسكو لي كربون هذوما يديروا 4 روابط كيميائيه. باش نفورميو سي دو اش 4 هذا قلنا لازم نستعملو ابارتير دي كور ناتوريل اي سامبل، معناتها نروحو للكربون نشوفو الكربون تاعنا اللي هو على شكل سوليد بلس 2 اش 2 غاز كيما درنا قبيل. داكور، قلنا الكربون هذا راهو سوليد والاش 2 هذا عبارة عن اش 2 ندير رابطة ما بين بعضهم، لازم نفكك الاش 2 والكربون هذا سوليد باش نقدر نفورمي لو سي 2 اش 4 تاعي. واش راح ندير الكربون كيما قبيل؟ راح الكربون نقلبو غاز والاش 2 واش نديرلو نكسر الرابطة ما بين كل اش معناتها ندير اون ديسوسياسيون ولا عندي 4 اش غاز. من هذوما في زوج نقدر نفورمي سي 2 اش 4. نجيو نشوفو دوكا لي زينرجي اللي عندي ومن بعد نشوفو الاشارات. هنايا واش درنا؟ اول حاجه الكربون كان سوليد قلبناه غاز درنا له سيبليماسيون، لازم الاثنين باسكو عندنا دو كربون. هذا لو اش 2 كسرنا رابطه ما بين اش و اش معناتها درنا ان ديسوسياسيون، لازم لي معناتها طاقه اللي هي دلتا اش دو ديسوسياسيون دو اش 2. داكور، دوكا نجيو نشوفو سي 2 اش 4 تاعي واش شكلنا كروابط كيميائيه. كون نجيو نشوفو الروابط الكيميائيه اللي شكلناها، شكلنا اول حاجه شكلنا ما بين السي والاش شكلنا 1 2 3 4، وشكلنا ما بين السي والسي رابطه واحده اللي هي مزدوجه. كاينه حاجه رومارك هذه ما تحسبش زوج، قالك احسب لي الطاقه مش تاع الطاقه تاع هذه وحده وتاع هذه وحده، احسب لي الطاقه سي دوبليزون سي معناتها نعتبروها كرابطه واحده وقداش راح تكون الطاقه تاعها. داكور، معناتها هنا واش شكلنا 4 روابط ما بين السي والاش، وشكلنا رابطه ما بين سي. واش يبقى لي دوكا الاشارات؟ مادام هذه سوبليماسيون درنا لها سوبليماسيون معناتها لازم لي طاقه، راح نكتسب طاقه تكون بوزيتيف. هنا درنا ان ديسوسياسيون راح كيف لازم لي طاقه راح تكون بوزيتيف. هنا واش درنا؟ هنايا فورمينا لي ليزون ما بين السي والاش والسي معناتها شكلنا روابط راح نحرروا طاقه معناتها راح تكون نيجاتيف. واش يبقى لهنا دوكا؟ يبقى لنا نديرو لو سيكل دو هاس تاعنا، هذا سي لونطالبي دو فورماسيون تاعي. لو سيكل دو هاس هذا معناتها نمشي منا ولا منا عندي لي ميم زينرجي. واش نقدروا نكتبو هنا بلي دلتا اش دو فورماسيون تاع سي دو اش 4 راح يكون يساوي 2 دلتا اش دو سيبليماسيون دو كربون زائد هنايا برك خطأ صغير، هنايا 2. داكور، هنايا مادام عندي 2 معناتها 2 زائد 2 l'enthalpie de dissociation de H2
موان 4 دلتا اش ما بين سي و الاش موان ندخلوها لونطالبي دو لا دوبل ليزون تاعنا. هنا لا كيستيون واش قالتلك تو سامبلومون لا كيستيون سي كالكولي سيت اي انرجي هذه اونتر لا ليزون لا دوبل ليزون اونتر سي سي. كون نجيو نشوفو هذا عندنا هذا عندنا هذا عندنا هذا حسبناه من التمرين الاول اونفا من لا كيستيون الاولى اللي قبلها عندنا لونطالبي ما بين السي والاش. في هذه الحالة نقدر نحسبو لونطالبي تاعنا ونديروه ونستعملوه في هذا التعويض. شكرا، السلام عليكم.